السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية X في المثلث. معنا هنا مثلث ABC موجود في الداخل قطعة مستقيمة من عند C، هنا قطعة مستقيمة CD. قسمت لي المثلث الكبير ده لمثلثين في الداخل. مثلث منهم اسمه CDB، وتلاحظ ان هو متساوي الساقين. طيب والمثلث الآخر CAD جواه زاوية دي هنا ب40 درجة، وعندك هنا زاوية X المطلوب إيجاد قياسها، وبالتالي عندك في ضلع أيضا متساوي من ضمن المعطيات. CB بيساوي الضلع AD، وكذلك الضلع CD بيساوي الضلع CB. المطلوب إيجاد قياس الزاوية X. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا بالنظر بالبداية خالص عند الزاوية دي كلها زاوية كلها زاوية مستقيمة. الزاوية دي كاملا زاوية مستقيمة. طب أنا المستقيمة 180. طب هنا معلوم منها دي 180 درجة كاملا، معلوم 40 منها، يبقى هنا الباقي لو طرحنا 180 ناقص 40 يساوي 140 درجة، يبقى جبنا الزاوية دي 140 درجة. هنا نحن نعلم ان المثلث ده من المعطيات CDB متساوي الساقين. هنا متساوي الساقين زي ما احنا شايفين امامنا، فبالتالي انت هنا زاويتين القاعدة بيكونوا مالهم متساويين، يعني الزاوية دي هنا بتساوي الزاوية اللي موجودة هنا. طيب هنا المثلث كله بيكون 180 درجة، انت معاك منه 40، 140، يبقى نطرح 180 ناقص 140 يعطينا كام؟ 40. يعني اذا الزاويتين دول مجموعهم 40، يبقى كل واحدة فيهم كام؟ 20 درجة، يبقى هنا 20 درجة. وممكن تتجاب بشكل آخر إن ال40 زاوية خارجية، يبقى إذا بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين كما نرى أمامنا. هنا أنا ممكن المثلث اللي احنا شايفينه ده مثلث CDB، ده مثلث ممكن أصنع واحد مماثل له تماما هنا مماثل له تماما. يبقى الزاوية دي هنا 140 بتساوي هنا 140، وهنا 20 وهنا 20. ليه استغلينا ان الضلع ده هنا بيساوي الضلع اللي موجود هنا؟ فابتدينا ان احنا نصنع هنا مثلث مماثل له تماما ومطابق له تماما كما نرى امامنا، اسمه AMD. هذا المثلث مطابق للمثلث ده تماما. وهنا هبتدي اوصل CM كما ترى امامك، فهبتدي ان انا هحصل على مثلث CMD. هذا المثلث CMD، هذا المثلث لو جينا ان احنا نركز في المثلث ده اهو اللي انا بظلله ده، هتلاقي ان الزاوية دي في 60 درجة الموجودة، لان هنا دي 40 وهنا 20، يبقى دي 60. تمام. وطبعا المثلث متساوي الساقين، هنا الضلع ده بيساوي الضلع ده، فبالتالي زاويتين القاعدة بيكونوا متساويين 180 درجة. لو تطرح منهم 60 يساوي 120، تقسمهم على الاتنين يبقى الزاوية دي هتكون هي كمان 60 درجة، والزاوية اللي تحت دي هتكون 60 درجة. أفهم من كده إن الزوايا التلاتة طلعوا متساويين، يعني ده مثلث متساوي الأضلاع وليس متساوي الساقين فقط، يبقى الضلع ده بيساويهم هو كمان أيضا. طب هنا الزاوية دي ام دي كلها كانت 140، هنا جزء منها 60، يبقى يبقى الجزء التاني ده يبقى كام؟ 80 درجة. يبقى هنا الزاوية دي هتكون 80 درجة. وتلاحظ ان المثلث ده ماله متساوي الساقين، مثلث سي ام المثلث ده متساوي الساقين، يبقى اذا زاويتين القاعدة بيكونوا متساويين. هنا يبقى 180 ناقص 80 يساوي 100، يعني اذا الزاويتين زاوية سي وزاوية A كل واحدة بتكون المفروض كام؟ 50 درجة. دي 50 درجة، والزاوية دي كاملة هتساوي كام؟ 50 درجة. طب هنا الزاوية دي اللي هي فيها X المطلوبة، يعني إذا أنت عندك هنا زاوية X بتساوي هنا كام؟ خلي بالك A كاملة، زاوية A دي بتساوي 50 درجة. طب زاوية A دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن X زائد 20 بتساوي 50 درجة. طيب هنا أنا هطرح 20 من الطرفين، ناقص هنا 20 من الطرفين، دول بالسلامة، يبقى إكس هتساوي كام؟ 30 درجة.
وهذا هو المطلوب. يعني إذا إكس الوحيدة هتساوي كام؟ 30 درجة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.